نصيحة، لا تجعل شيئا تافه يكدر حياتك، فأنت لن تعيش مرة أخرى. عش أيامك بنكهة الحب كي يبقى قلبك في شبابه. أكمل جمالك في رسم ابتسامتك الرائعة تجذب الآخرين لك، وتلد المحبة وتنزع الحسد والحقد من قلوبهم. اجعل صداقتك مبنية على الوفاء والإخلاص والصدق كي تدوم. إن خانك أحد البشر تجاهل جرحك، واعلم أنك أتيت للحياة وحيد. حاول التعرف على غيره، فما زال الطيب والوفاء مكنون بقلوب البشر. لا تنتقم منه، ليس ضعفا منك، إنما كي لا تعكر صفوة وتسبب ضجيجا لحياتك. وحب لغيرك ما تحبه لنفسك. فكر جيدا قبل أن تأخذ أي قرار، ولا تفعل شيء تندم عليه مستقبلا. واجه مشاكل حياتك بجلها ولا تكن ضعيف. تستسلم تهرب من المشكلة فقد تكبر أكثر. ولا تستمر بالخطأ، بل استفد من أخطائك وحاول تصحيحها. وأخيرا اعلم، إن كنت تبحث عن سعادة وراحة لقلبك، فاعلم أنه كلما تقربت لله عز وجل زاد إيمانك ورضاك بالقضاء والقدر، وعندها ستكون من قائمة السعداء بالدنيا والآخرة. ومن ترك شيئا لله عز وجل عوضه الله خيرا منه. دعونا نجني ثمار تفاؤلنا كل يوم، ونعيش حياتنا بوجهها الجميل المضيء. ويظل التفاؤل روح الحياة. ابتسموا للحياة تبتسم لكم، مهما طغى الألم للحظات أو سويعات، فستبقى إشراقة الشمس لتجدد الأرواح المتعبة أملا بغد أفضل. فالمؤمن دائما على قناعة بأن الليل مهما طال فلا بد من بزوغ الفجر. والأمل هو شعار المؤمن في حياته، فلا بد من الأمل والتفاؤل دائما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.